السلام عليكم، تبارك الله عليكم خوتي المغاربه، اهلا وسهلا بكم، تحياتي لكم. واحد الفيديو غادي ندير معكم اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم جديد. غندير معكم واحد التحدي. غادي نخرج ان شاء الله، نخرج من باب داري كنتمشى، وغادي نخلي الكاميرا ديالي مفتوحه، وغادي ندور معكم واحد الجولة في الحي ديالي فين تنسكن، وغادي نوريكم كيفاش هي دايرة الاحياء، هي كنقولوا الدروبه ديال البلاد فين تنسكن هنا. وهنا واحد الحاجه، شيء جميل، غادي نشيرو انا وانتوما غادي نقلبوا على شي كاغيط ديال الزبل. خليكم معايا في هذا الفيديو. كاغيط من الكواط، الناس ملي كترمي الكواط في الزنقه. فهنا غنجيب لكم واحد الثقافة الفنلنديه. هنا غادي تشوفوا كيفاش الشوارع الفنلنديه، الشارع الفنلندي شنو هو الوجهة ديالو، شنو هو الشوفان ديالو في الشارع. ملي كتشوف انت الشارع، واش الشارع ملي كتكون غادي فيه واش عامر بالزبولات ولا شارع نقي. خليكم معايا في هذا الفيديو، ما نحبش عليكم الكاميرا. غادي نخرج ان شاء الله الرحمن الرحيم. تحياتي لكم ومرحبا بكم، وغادي نخرج ان شاء الله معكم. ها انت غادي نخرج معكم اول خرجه، غنخرج من الباب ديالي وغادي ان شاء الله نقبل الطريق معكم اتجاه المدينه. خلينا نقلبوا انا وانتم ان شاء الله على شي كاغيط ديال الزبل من الباب ديالي ملي غادي نخرجوا. تحياتي لكم وشكرا لكم معايا، خليكم معايا في هذا الفيديو. اذا كما تشوفوا انا خرجت من الباب ديالي، باب الدار هي هذه. غنبقى انا وياكم في هذا الفيديو، نتمشاو ان شاء الله انا وياكم. غادي ناخذوا واحد، ها انتم ملي خرجت انا معكم في الباب، فهنا غادي نقلبوا حنا على شي كاغيط ديال الزبل. غادي تشوفوا ان الثقافة الفنلنديه شنو هو. الثقافة الفنلندية هما واحد الناس اللي هما تيحاولوا شكون اللي كيوسخ السمعة والوجه ديال المدينه، شكون اللي كيوسخ الحومات وكيجعل من الحومات كيولي واحد الحومات مزبلين، وهو الزبل. هنا انا اول حاجة غادي نوريكم، هنا غادي تشوف الفنلنديين. ها انت كي تشوف الفنلنديين، ها هما عندهم هذه بلاصة ديال الزبل، هذه بلاصة فين كيجيو الناس ويرميو الزبل. فهو كي تشوف في الارض اول حاجة ما مطيحين شي الزبل كاع. هنا كي تشوف هنا ال bio، هنا اش كيقولوا له الحديد وديك الشيء الكرات وديك الشيء. هنا l'énergie، الكواغط، هنا الكواغط، هنا كما كتقول l'énergie والزبل والكواغط papier. وهنا كي تشوفوا هنا هاد البلاصة هادي ما كاينش فيها الزبل. اول حاجة حنا ما غاديش نقارنوا ببلادنا، لان حنا بلادنا المغرب ديالنا حتى هو كاين فيه شي اماكن اللي هي نقية وكاين شي اماكن ما موسخه. على كل حنا ما غاديش نقارنوا البلاد. خرجوا معايا، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. هذا الفيديو كندير لكم انا غير تنتمتع معكم به. خليكم معايا في هذا الفيديو هذا، هذا الفيديو الزوين هذا. وغادي نمشيو ان شاء الله كنتمشاو في الحومه ديالي. غنخليكم، ما غاديش نهضر بزاف. اذا غنبدا معكم المشيه، تفرجوا مع راساتكم وشوفوا الاحياء ديال فنلندا وشوفوا الحومات. انا معاكم، انتم كي تشوفوا مثلا الكاميرا ما تتكذبش، انا ما تنكذبش عليكم. فانا هنا خارج من الحومات، غادي نبدا اول حاجة من الحومه ملي غادي نقطع ال chantier غادي نبدا. انتم كي تشوف، انت خليكم هذا الفيديو هذا راه يعجبكم. انا بالنسبة لي علاش؟ لعل الله شي جيل جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم، شي جيل جديد اللي غادي يقدر يكون هو قدوة لهذه البلاد، وغادي يقدر يجعلوا لنا ان شاء الله من بلادنا حتى حنا بلداننا نقيين، بلادنا هي جميلة وزوينه ان شاء الله الرحمن الرحيم. ونتمناو بان حتى الجيل، لان كل شيء شنو هو اللي هو ان la famille، الناس كي تتربي ولادها. هنا هاد الناس هادو، انا غنعاود لكم اخويا قصه. هاد الناس هادو تيعيشوا كيفاش كيعيشوا. كي تشوف انت ها الحي السكن، ها هو هذا حي سكن كله. فين ما دخلتي عندهم، ها انت دخلتي عندهم لهنا لداخل الاحياء ديالهم السكنيه. انا غنجور معكم. دخلتي الاحياء السكنية ديالهم كتلقاها. شوف ها انتم اخوتي، شوفوا واش كاين فوق شي gazon، واش كاين شي كاغيط مرمي. ها انا غندخل حي بحي، زنقه بزنقه، درب بدرب. كي تشوف انت الاحياء. علاش؟ لان هاد الناس هادو عندهم واحد الطريه ديال الزبل. كي تشوفوا معاهم هز رمي هنا في الزبل حط. خليكم غنمشي معكم. هذا الحي ديالي اللي كنسكن فيه انا، الدار ديالي هي بقات اللور، ها هي هذه بقات حنايا اللور. وانا هنا هابط هنا من الحومه، هنا غادي نهبط للمنطقة البحريه. وانا ملي غنكون هابط من هنايا كي تشوفوا انا معكم خويا، خليكم معايا. فيديو ان شاء الله زوين يقدر يعجبكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. وكما كيقول لك من الاخطاء يتعلم الانسان، والناس كلها راه كتعرف. كي تشوف واحد الشيء جميل، كيفاش كتعلم انك ما ترميش الزبل نتايا؟ كيفاش كتعلم؟ كتعلم انك منهم. هنا ملي كتمشي كتلقاهم دائما كاتبين واحد العلامات، دائما واحد اللافتات، مثلا كي يحاولوا يوريوك بها الطريق: ما ترميش الزبل، شكرا لك لانك رميتي الزبل هنا، شكرا لك لانك حطيتي الطوموبيل ديالك هنا، شكرا لك لانك تعاونتي معنا وجمعتي الزبل، thank you very much for helping us، thank you very much that you save us، thank you. هذيك thank you very much ديما كتبقى تتسمعها نتايا. حياتك كلها. على كل حال انا غناخذ معكم غير واحد شوية في هاد الحومات هادو. انا على غفلة، انتم كتشوفوا اخويا، انا ماشي انا مشيت راني جمعت الزبل في الطريق وعاد خارج، لا بالعكس انا عاد جاي في الطريق، خرجت من باب داري وغادي نوريكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. هنا كتشوفوا الثقافه. الثقافة شنو معنات؟ الزبل الناس كيهزوه كيحطوه في بلاصة الزبل ديالو. حنا الثقافة ديالنا في المغرب مثلا، الله يهدينا، الثقافة ديالنا في المغرب شنو هو؟ هو اننا كل خارجين كناكلوا في الزنقه، كناكلوا قابضين. اللي كاع كياكل شي حاجة كيبقى له شي كاغيط رمي، اللي كاع كيبقى له شي كاغيط رمي في الزبل، اللي كاع تيبقى له شي حاجة ارمي في الزبل، ارميها على الزنقه. الناس غادية وكترمي. مثلا انا هبطت لمدينتي اللي هي مدينة فاس. خليكم معايا في هذا الفيديو، انا كنقول لكم اخويا والله العظيم انا كنغير. علاش كنغير؟ على بلادي. ملي كنوصل لهاد البلدان بحال هادو كنغير، كنشوف اخويا التنظيم وهذا الشيء، الناس اللي منظمة والناس اللي هي عباد الله. حرام واش اخويا لقيت شي كاغيط، حرام. الناس التنظيم، شنو معنى التنظيم؟ التنظيم هو البلاد، البلاد كيفاش كيخصها تكون البلاد. الا كان بنادم غير غادي، وعلاش بنادم ما كيعرفش اللي غادي يرمي الزبل في الارض، يقدر يديرو في شي صندوق، يقدر يخليه في جيبو. والله العظيم حنا كندخلوا للمغرب، ديما كندخل للمغرب، حتى انا براسي راه كندخل للمغرب عطله للمغرب البلادي. وملي كندخل للمغرب البلادي حتى انا كنشري شي ماكله بعض المرات، شي كاسكروت ولا كنشري شي حاجة كناكلها. ولكن ملي كنشري شي حاجة كناكلها يا خويا، خليكم معايا ندخلكم لواحد هذه واحد العمارة جيت لها غير الله نوريكم. ها انتم كتشوفوا هذه عمارة فيلا كيسكنوا فيها الكروار كلهم. مثلا ملي كتكون الدار عمارة بحال انت كتشوف اخويا، شوف شوف انا مزياوك اخويا، انت شوف والله انا ما كنكذب عليكم. شوف شوف ها هي بلاصة الزبل عندهم، هي هذه بلاصة ديال الزبل. ها انت كتشوف، شوف الدنيا كي نقية، شوف ولا كاين كاغيط مرمي اخويا. شوف شوفوا الدنيا كي نقية. ها انت شوفوا، هادو هما الفنلنديين، هادو هما الاسكندنافيين، هادو ناس راه بعادين على اوروبا. لا جيت نقول لكم انا على الاوروبيين، لا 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 لا، لا ما نشبههمش باوروبيا، لا لا بعادين على اوروبا. اوروبا راه ما تبلغ لهمش. نقول لك انا نقدر نقول لك الدول الاوروبية راه ما تبلغش لعندهم، قليل كتلقى شي دولة اللي غتقدر تلقاها هي السويد مثل فنلند، الا غتلقى السويد تلقى النرويج بحالهم حتى هي. اما تا الدنمارك حتى هي كلات العصا، حتى هي الشوارع ديالها كلهم مرميين. على كل حال خليكم معاك. شوفوا كي تشوفوا مول الطوموبيل كيوقف لهذا قبل لا يجي، وقف لهذا، وقف لي حتى انا. Thank you، شكرا، thank you. ها انت كي تشوف اخويا هنا معاكم كنقلب على الزبل، على الكاغيط. انت كي تنقلب على الكاغيط، ها انت ها فنلنديه تلقاها انت راها قابطه كاغيط في يديها، قابطه كاغيط وكتاكل ايس كريم وقابطه الكاغيط في يديها. Sulla roskakori, sulla roskakädessä. Joo. Look, show me please. Look, ها انت عندها كاغيط roskakädessä. You will take it to the rubbish. Thank you very much. This is Finland. I love it. Thank you. Thank you. شوف عندها كاغيط في يديها وغاديه غادي ترميه في الزبل. Oikeesti غادية وغادي ترميه في الزبل. هذا هو الشيء الجميل. شوفوا كتاكل ايس كريم وقابطه الزبل في يديها، والله ما ترميه. فين غادي ترميه؟ كاينين واحد البليصات هنايا تيحطوهم تما، كتشوفها انتم الشوارع. دابا بامكان ديالها هي ترمي ديك الكاغيط في الارض، ولكن ها انت كتشوف قلت لها قابطه ال roska، قابطه كاغيط في يديها وما بغاش ترميه. هنا كي تشوف نزيد معاكم، انا زايد معكم الخوت ديالنا. انا كندير لكم واحد الفيديوهات علاش؟ باش اللي التوعيه، باش اللي بحال دابا بنادم يقدر ان الانسان ديك كيوعى. ها انت كتشوف الجرده، شوف اخويا الناس كيعايشين، شوفوا ها انت الاراضي ديالهم، ها انت باب الجردات ديالهم ممنوع. ملي هما هاد الناس، ها انت ها هي واحدة اخرى كتاكل ايس كريم، ولكن الكاغيط ديالها اما غتلقاه قابطه في يديها ولا غتلقاه رماتو في الزبل، حطاتو في بلاصة الزبل ديال الايس كريم. ها انت هنايا خليكم معايا. ها الفنلند، ها انت كي تشوفوا ما هادو الفنلنديين. حرام واش كاين شي كاغيط يا خويا؟ انت ها بلاصة الزبل تيجيو هما في الزيت كتاكل تلقى هذيك الايس كريم، الا جيت نطلع للكاغيط تلقاها رماتو هنايا. هذا هو الشيء الجميل. شنو هي؟ هي التربيه، التربية والتعليم. الا كيفاش نتوما تتربيو ولادكم، كيفاش كتربي ولدك على ان ولدك من صغرو علمو كيفاش يدير يخرج الزبل، يرمي الزبل في بلاصة الزبل. Bon انا كنمشي للماروك، سمحوا لي بزاف، انا كنقول لكم انا علاش كنجيب لكم بحال هاد الفيديوهات، باش ان لعل الله ان شي عائلة تقدر تنظم وليداتها وتوريهم كيفاش انهم يعيشوا الحياه، وتوريهم انهم كيفاش ان الولد يعرفوه من صغرو بان راه بلاصة الزبل في بلاصة الزبال، وفهمتي، وهاد الامور اللي هي ديال فهمتي. ها انت كي تشوف التقاليد. هاي moi، هذا هو اللي تنقول لكم. على كل حال. انتم كي تتشوف، انا خليني معكم في هذا الفيديو، انا كنبغي نبقى معكم في هذا الشيء، لان الشيء الجميل هي ان التنظيم، ولادنا يكونوا كيعرفوا. Bon، غادي نزيد معكم، انا كنزيد. شوف اخوتي، انا مازال تنوريكم. ها انتم، ها الفنلند، ها الفنلند، ها انت. اذا الى زدت انا حي تقريبا، انا ضربت فيه 2 ديال الكيلومتر. اذا انا ضربت معكم حي كله كامل وما لقيت شي حتى كاغيط ديال الزبل. هذا شنو تيعني يا خويا؟ تيعني هادو هما البلدان، هادو هما الناس كيعرفوا. انت كي تشوف، انا معاكم والو والله، ونقلب على كاغيط، بغيت غير نشعل. نقولوا مثلا قبضك غير البرد، بغيتي دير كاغيط وتشعل فيه العافية باش تسخن يديك، ما لقيتيش. على كل حال، هذا الفيديو هذا فيديو بس للتوعيه. نتمنى ان حنايا ان شاء الله الرحمن الرحيم يكونوا مثلا الناس يوعوا وليداتهم، لان قال له كي انت كي دارك، كي انت كيعيش حياتك كي دارك. كيفاش بغيتي تعرف تعيش الحياة ديالك انك نقي؟ انت كاش هو تنظيم. جوج ديال الطواريات كيحطوهم انت في الباب. والغريب في الامر شنو هو؟ حنا هنا ملي كيجيو يرميو الزبل، ملي كيجي الانسان يرمي الزبل، راه تيحل وتيحل هذاك وتيحط الزبل ديالو وكيشوف في الارض. ها انت، حتى الارض ما كاينش شي كواغط، شي زبل ان ديالهم طاح في الارض. اخويا انت، ما كاينش شي حاجة انهم طيحهم حتى في الارض. وهذا هو المكان ديال الزبل، هذا هو عندهم، هو هذا كيكون عندهم مكان فيه بحال هادو من الداخل بزاف، يقدروا يكونوا راهم من الداخل عامرين وكيديروا فيهم الزبل ديالهم. ها انت. اذا على كل حال، انا معكم اخويا زيد، مازال زايد معكم فيديو جميل، ونتمنى انكم اخوتي، هذا بس للتوعيه. ما تنسوش تدخلوا علينا بواحد like وبارطاجيو معنا الفيديو وكومونتيو لينا اخوتي، كومونتيو لينا، لان ال commentaire ديالكم راه هو اللي كيزيد يعطينا واحد اننا واحد ان شاء الله واحد القوة باش اننا حنا ندير لكم فيديوهات اخرين، نجيب لكم فيديوهات اخرين ونزيدكم اشياء على فنلندا، باش كاع الله كان شي واحد ولد بلادنا مسكين يسهل عليه الله ويجي ويعيش في هذه البلاد ويدخل يعيش في هذا ويعرف بان الحياة في هذه البلاد راها نقية والناس نقيين وناس زوينين وناس ظريفين وناس محترمين وكيحترموا الغير. كي تشوف، انا معاكم. شوف، انا داخل في الحي كنقلب على كاغيط، انا راه بحالي بحالكم. هانت كنقلب على الكاغيط، انت كي تشوف، انا داخل معاكم في الحي ما لقيتش. على كل حال، اللي غادي نوريكم، ها انتم، ها الامور هما ديال الزبل من ضمير راسهم. شنو عند الزبل؟ الزبل هو انهم تيخليوش في الارض. ها انت غتشوف اخويا، ها انت، انا جيت حدا الزبل عاوتاني. هادو راهم ديال الزبل، فهمتي؟ هادو ديال الزبل كيجيو ولكن كيرميو كل حاجة بوحديتها. هذا ديال الزبل اللي مخلط، كيتسمى ديال الزبل اللي مخلط. هذا ديال هذه عاوتاني داو ديال l'énergie، ديال الاوراق وشي حاجة ديال الميكا اللي كتشعل فيها العافيه. كي تشوفها، هي هذه énergie اللي هي كتشعل فيها هذا، فهمتي؟ هذا عاوتاني ديال الاوراق. انت الاوراق، paper، كنقولها paperi. ها انت، ها الاوراق، ها شوف، ها غير الاوراق، شتيه؟ هذا ديال الكرتون، ها انت، كرتون كاتر كرتون، ها غير الكرتون ما رامينش فيه هذاك. هذا اشياء اخرى، كرتون وشي حاجة اخرى اللي غليظه. هذا ال bio ديال هذا بحال دابا ديال الخضرة وديال ديك الشيء. انت كتشوف الخضره، والو، كلشي نقية نقيقي. شوف كي دايرة الدنيا. هادو واحد اخرين. على كل حال، الشيء اللي كنزيدكم، هانتوما كي تشوفوا اخوتي، انا مازال معكم، انا حدا الزبل، انا حدا الزبل، ها هو ما كاينش الزبل مرمي. ها البلاد هي هذه فنلندا، هما هادو الناس الشعب. وكنتمناو ان اخوتنا ما تبخلوش علينا بواحد abonner، like، subscribe، ابونيو معنا في القناه. حنا كنديروا واحد المجهودات اننا كنخرجوا وكنديروا لكم واحد هنا. علاش؟ لان واحد ولد بلادنا، حنا كنبينوك شنو هي الثقافة الفنلنديه. وهذا الفيديوهات اللي كندير لكم راهم ماشي هما في، لان هذا الفيديو اللي كندير انا فيديوهات هما غير ديال باش بنادم تيعرف البلاد اللي غادي ان شاء الله يسهل عليه فيها الله الحياه، شكون هي هذه البلاد. عارف هذه البلاد راها نقية منظمه، ناس مزيانين، ما كاينيش العنصريه، ناس مثقفين تيبغيو القرايه، الدراسه، ال sécurité في الحياة ديالهم كاينه، الخدمه، كاينه الخدمة بزاف، فهمتي؟ كاينه الخدمه، الناس واعيين، الناس ما كيظلموش، الناس ما كيتعداوش، الناس تيبغيو الخير. ثق بيا اخويا، انا تنقول لك. الناس تيبغيو الخير، فهمتي؟ الناس تيبغيو انك تندمج معاهم في الحياة ديالهم، تيبغيو انك تندمج، ولكن انت عاوتاني ماشي كتسمع الاندماج، تندمج معاهم في كل الاشياء ديال الحياة ديالهم، لا، انت تندمج معاهم غير في اللي مزيان. ما معنى اللي مزيان؟ Bon، ملي كنقول لك انت تندمج مع هاد الناس في الحياه، اندمج غير في المزيان باش تتعلم شي اشياء فوائد ليك في الحياة ديالك انت وفي الحياة اللي هي تفيدك في الحياة في المستقبل ديالك. مثلا تنظم الحياة ديالك، تعرف شنو هي الحياه، راه ماشي حياة غير ضحك وهذا، لا، ندير نرتب الوقت ديالي، نرتب الخدمة ديالي، ندير نخدم، ناخذ واحد المدرسه، تندير واحد شي يقولوا له، تندير واحد المهنة انا ديالي، كتكون عندي مهنه، تنعرف نربي وليداتي ونعرف وليداتي نربيهم وكيفاش الحياة الاوروبية كتكون في اوروبا، ونربيهم انا يحترموا الاحترام والنقاوه، فهمتي؟ ونربيهم شي خدمه، ولادي نبنا نديروا فيهم نفسنا، ولادي يشوفوا راه كنخدموا على راسنا. راه ولدي ملي كندير 18 عام كيخصني نقلب على خدمة على راسي، كيخصني نخدم، كيخصني ندير المستقبل ديالي، كيخصني نكون كنعتمد على راسي، فهمتي؟ ولدك تعلموا يعتمد على راسو، تعلموا بانه يقول بان انا ها انا ماشي ابي، ها انا ذا، انا اللي هنا، ماشي با، ماشي با هو اللي كيعطيني، فهمتي؟ اشياء بزاف في الحياة كتولي تعلم ولدك، فهمتي؟ نتمنى اخوتي ان هذا الفيديو هذا يعجبكم. انني انا راني ربما كثرت عليكم الهضرة بزاف. شكرا لكم بزاف. نتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم ديروا لنا like خويا، commentيو لينا، علقوا، الله يعطيكم سير تعليقات، كتبوا شي حاجة زوينه، تعليقات انتم باش انني نفهم انني انا باش نزيد فيديوهات اخرين ان شاء الله نقويكم. مازال ان شاء الله نمشيو للمدارس، نمشيو للمدرسات، نبين لكم على الدراسه، نمشيو لشي اماكن اخرى ديال الرياضة كذلك، للناس اللي مولوعين بالرياضة نوريهم الرياضه. الناس اللي ان شاء الله سولوني على شي حاجه، راه كنجمعوا خمسة ستة الناس ثمانية عندهم نفس السؤال وكنحاولوا نديروا شي فيديو لكم. اذا شكرا لكم بزاف وما تنساوش تpartagيو وتabonner حتى ان شاء الله يبلغكم الجديد.